الشيخ عثمان الفهد هو أحد حفظة القرآن عندنا في الكويت المتميزين، وهو طالب في كلية الشريعة. طبعا كانت بدايتي مع القرآن لما كنت في صف الثالثة ابتدائي. بلشت في القرآن، يعني الوالد جزاه الله خير كان ياخذنا كل يوم الفجر أنا وأخوي دعيج، كان يودينا عند الشيخ مفتاح عبد الرحيم في مسجد جمعية إصلاح. ما شاء الله. يودينا كل يوم الفجر نصلي عنده، وكل يوم أسمع وجه. حفظت عنده الحمد لله 13 جزء. ما شاء الله. اي نعم. وبعدين كملت عند الشيخ لطفي. نعم. في القادسية هنا عندنا، كملت عنده لمدة تقريبا 3 سنين، حفظت عنده من 4 إلى 5 أجزاء. نعم. تقريبا صاروا كذي 16 جزء. نعم. وبعدها سافرت المدينة أكثر من سفرة، سافرت 4 سفرات، والحمد لله ختمت في الثانية فيهم. ولكن هذه المعسكرات القرآنية تعيش فيها أجواء قرآنية جميلة جدا، تحفظ كم كبير، تتعرف على أهل القرآن، تكون حياتك وصحبتك كلها مع أهل القرآن. يا ريت تكلمنا عنها شيخ عثمان. والله صراحة يعني سفرة جدا جدا ممتعة. كانت الصيف، أنا عندي أساسا كنت مشترك مع شباب في جمعية إصلاح. نعم. فكان لهم سفرات صيفية، ماليزيا، الإمارات. كنت أقول حق الوالد أنا آسف، أبي المدينة. أبي المدينة. أي والله. فكنت كل سنة الحمد لله أسافر للمدينة المنورة. والمدينة خير لهم لو كانوا يعلمون. أي والله. فممتاز، عسى الله يبارك فيك. أنا حفظت القرآن عمرك 14 سنة. أي نعم. يوم الختمة وين كان؟ هل كان في المدينة؟ كان في مكة على الشروق، وكان وقتها غسيل الكعبة. الله أكبر. كنت على آخر آية قاعد أقراها، الناس قاعد تكبر تحت على غسيل الكعبة، وكل واحد قاعد ياخذ جزء منها. الله أكبر. فكانوا مستمتعين تحت، وأنا مستمتع عن نفسي فوق. يا بختك. فالحمد لله لما ختمت آخر آية قريتها جدا كنت مستانس، والشباب كانوا كل واحد فيهم يبارك لي على ختمتي. نعم. والحمد لله بعدها سجدت سجدة شكر لله تبارك وتعالى على ختم القرآن. نعم. وشيء صراحة لا يوصف يعني. العجيب في قصة الشيخ عثمان أنه حصل له حادث قوي أفقد الذاكرة لمدة 2 شهر. أنا بنفسي زرته في المستشفى وشفت والده كيف كان متيقن أن ولده بإذن الله عز وجل سوف يتشافى بحفظ لكتاب الله عز وجل. راد البيت بعد الجسر صوب الروضة والنزهة، جت سيارة من الشارع الثاني، طقتها سيارة ثانية. نعم. فاختل التوازن فيه، كان هو فان وأنا صالون. من السايد الثاني. من السايد الثاني. نعم. فاختل التوازن فيه إلى أن جاء بالشارع الثاني، دعمني ودعم أكثر من سيارة، تقريبا صار الحادث رباعي. وأنا من قوة الضغط الدعمة سبحان الله ما كنت رابط الحزام يعني. وكان خيرة لي إني ما ربطت، لأن الماكينة وصلت لي عندي. الله أكبر. فما كان يروح يكون عندي حتى ريلين. نعم. فطرت من السيارة وطحت بالشارع الثاني اللي هو يمنه. نعم. اي نعم. فطحت، وبعدين وقفت سيارة عشان ما حيدوسني، لأن كان الشارع ماشي. الله أكبر. فوقفت سيارة سبحان الله. الشيخ عثمان لما صار الحادث ما يذكر شيء بعد الحادث. أنا كنت في مسجد الدولة الكبير، وصل لي هناك إمام. لما سمعت أن عثمان الفهد، أنا ما أعرفه أبدا ولا سمعت فيه، أنه هو حافظا للقرآن، لا شعوريا أخذت ولدي من المسجد الكبير وركبنا سيارة مع ولدي سالم ورحت إلى المستشفى من لا شعوريا. كان تو الحين صاير الحادث، صار له 3-4 ساعات وفي العناية المركزة، وكان في غيبوبة تامة الشيخ عثمان. لكن الحدث العجيب يا شيخ عثمان اللي حصل لي مع والدك، أني أنا سألتهم قلت لهم وين والده؟ وين والد الشيخ عثمان؟ فلما شفته وشفت البشرى على وجهه وشفت اليقين اللي هو واصل له، سبحان الله كان في أفضل حال. لما جلست معه استغربت من يقينه. قال أنا عندي يقين لو اجتمعوا كل الدكاترة واجتمعوا كل الأطباء لن يشافي ابني ويخرج من المرض وحالته في الغيبوبة إلا حفظ للقرآن. طبعا لما كنت أروح حق الأشعة فكانوا يزدحوني. بعد ما يخلصون الأشعة كنت أسأل صاحب اللي قاعد يصور الأشعة، أقول له شلون العظام؟ يقول لي زينة. فكنت أقرأ له آيات من سورة ياسين. طبعا أنتم لو تقرون التقرير اللي لما صار له الحادث كم عملية سوت تقريبا 10 عمليات في جسمه، وكان عنده كسر في الجمجمة، أسأل الله يحفظه، ودخل في غيبوبة. ولكن كانت كلمة للوالد وللأطباء، قالوا كلمة عجيبة أنا بنسمعها من الشيخ عثمان، بلغوها للوالد الأطباء. شنو قالوا له؟ قالوا للوالد إن
ولدك ما له امل انه يعيش. قالوا له يعني حاليا هو فاقد الذاكره، يعني اول الايام انا كنت ما اعرف ابوي ما اعرف امي ما اعرف احد اول الايام. قالوا له اذا كانت بترد له الذاكره بسرعه اسرع من غيره فراح ترد له، لانه هو حافظ القران. فسبحان الله يعني القران يعني حتى الكبير ما يخرف بسبته يعني بحفظه له. إن في جوفي كتاب صنني من كل كرب، إن في جوفي كتاب صنني من كل كرب. بفضل من الله سبحانه وتعالى تشافى الشيخ عثمان ورجع إلى القرآن وراجع القرآن وهو صاحب صوت جميل ورائع. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.